ميديا صباح الأسرة مع سعيدة. مجددا أرحب بكم مستمعينا ومشاهدينا أينما كنتم، وكما ذكرت سابقا موضوعنا اليوم في صباح الأسرة عن مشكلة الشخير أثناء النوم. سنتعرف على هذا المشكل الذي يقلق كثير من الناس نساء ورجال، وتفاصيل أخرى ومعلومات أكيد ستكون مهمة رفقة ضيفنا الكريم اليوم الدكتور مصباح عبد الحميد، اختصاصي في أمراض الأنف الأذن والحنجرة، واللي هو حاضر معنا في الاستوديو. صباح الخير دكتور، مرحبا بك. صباح النور الأخت سعيدة، وصباح النور المستمعين الإذاعة ديالك وجميع أهلا المستمعين وسهلا. أنحاء المغرب وخارج المغرب، أهلا ومرحبا. بك، أهلا بك، وشكرا من القلب دكتور على تلبية الدعوة. فالحوار كيجوز معك في الحقيقة ممتع ومفيد، فشكرا على أنك كتعطينا هذا الوقت ديالك مرحبا. باش نقدموا المعلومة الصحيحة. والمعلومة مرحبا. اليوم بغيناها على هذا المشكل ديال الشخير أثناء النوم. أصبح مشكلة تؤرق كثير من الناس وكتؤدي لمشاكل نقولوا على الصعيد الصحة الجسدية والنفسية والعلاقات الاجتماعية، خصوصا إذا كان زوج وزوجة، يعني كيكون واحد المشكل كبير اللي ما بغيناش يوصل. فقبل ما نتعرفوا على كيفاش نقدروا نتفاداو هذا المشكل هذا، نتعرفوا على الشخير. ملي تنقولوا الشخير اثناء النوم، ما هو يعني علاش كيكون، واش عنده شي صفات خاصه انتم كتحددوها باش نقولوا ان هذا شخير؟ واش يمكن نقولوا كذلك ان الشخير في بعض الاحيان كيكون طبيعي، يعني يقدر يكون مرحله وغدوز وفوقاش كيكون مرضي؟ اذا نعرفوا الشخير. اولا كنشكرك على الاختيار هذه الحلقه اللي كنا دوزناها في ميديا ان تي في، وانتينا في السؤال ديالك عممتي مزيان. يعني كما كتعرفي الشخير له مضاعفات على العلاقات الأسرية، على العلاقات الاجتماعية، على علاقات الأعمال المردودية. ملي تيكون شخير تيكون صعوبة في النوم، عياء وارتخاء في الصباح. إذن الإنسان اللي عنده هذا المشكل الشخير يعني كيعاني من واحد المضاعفات اللي غادي نطرقوا لها في هذه الحلقة ديالك. إذن أنا غير باش نعطيك تعريف علمي للشخير. الشخير هو أولا واحد صعوبة مرور ديال الهواء ما وراء الحلق، واحد العضلة اللي كتسمى في اللها كترخم بعد واحد سنوات، وخصوصا عند المسنين ما بعد 40-50 عام. إذن ذاك الحركة ديال الهواء اللي خص، لأن اللي خصو يعرف المستمع على أن التنفس طبيعي كيكون عن طريق الأنف، وذاك المرور الهواء عن طريق الأنف وما وراء الفم وفي الحنجرة والقصبة الهوائية والرئتين خصو يدوز بسلاسة. وإذا دار صوت، إذا هذا المرور ما كانش بسلاسة وبسهولة، كيوقع واحد النوع ديال الصوت. ديك الساعة كنوليو كنهضروا على أن كاينه ان توربيلونس، كاين واحد الصداع، يعني أن النوم اللي نعس حدا الزوجه ديالو ولا اللي محيطين بك كيقول لك انك ملي كتكون ناعس كيتسمع واحد الصوت لانه غير طبيعي، ولا كتنعس فمك مفتوح. وكاين دي هوي ديبا اللي اصعب الاخت انه ما خصناش نوصلوا لدرجه ديك احتباس مفاجئ للتنفس، كنا بيلان ان سندروم دابني سومي. وهنا كيولي الاستعجال الطبي والتدخل اما جراحي ولا طبي، واللي هذا هو المدى الابعد للشاخر. اما الشاخر في باش نحيطوه، كاين عند الاطفال عنده خصوصيات، وعند البالغين عنده خصوصيات، وغنتحدثوا عليهم بهذه الطريقه. اذا اللي خصنا نفهموا على ان الشاخر هو واحد الصوت اللي كيوقع اثناء النوم ناتج عن صعوبه ديال مرور ذاك الهواء في الفم وفي الانف وما وراء اللسان. اذا هنا ذكرتي دكتور بان المريض ما كيكونش كيحس براسو بانه كيشخر، فملي تيقولوا له الاخرين بانك كتشخر كيحس بواحد الانزعاج والتوتر، يعني ما بغيناش يوقع له هذا المشكل هذا. فما هي الاسباب ولا العوامل اللي كتجعل ان الشخص كيعاني من هذا المشكل هذا لدرجه ان الناس كتبقى تشكى منه؟ كيكونوا اذا بحال اللي قلت في الاول كيكونوا الزوجين كيجبروا الحل ان ينعسوا منفصلين، يعني احد الزوجين، والاغلبيه كنقولوا بان الزوج او الرجال عامه هما اللي عندهم شخير، لكن هذا ما كيعنيش بان حتى النساء كيكونوا عندهم مشكل. فهل العوامل ديال الاسباب اللي كتجعل هذا الشخير عند الرجال وعند النساء بحال دكتور؟ لا ماشي بحال. نسبه الشاخر عند الرجال اكثر، عندها علاقه بزاف بالسمنه،
عندها علاقه بانتفاخ اللسان، وكما كنقولوا ديك التراخي ديال ديك العضله ديال الهضره لها لو فوال. ولكن عند الاطفال حاله خاصه، عند البالغين حاله خاصه. فلهذا فاش كنقول لك انا التنفس الطبيعي خصو يكون عن طريق الانف. انا غادي نعطيك واحد النبذه بسيطه عند الاطفال، واللي هو ماشي شاخر مزمن بحال الشاخر اللي عند البالغين. كيكونوا لوزتين كبار، كيكونوا لحميات، كيكون مثلا اعوجاج في الفكين، كيكون مثلا واحد الفخان دو لونغ اللسان ماشي مشدود، مرخي تماما، ارتخاء في اللسان. وهنا كيؤدي الى شاخير، والاب ولا الام كتجي كيقول لك ولدي في الليل كيشخر، كيحل فمه، عنده شويه نقص السمع، التنفس ديالو غير طبيعي، كيدخل في نوبات ديال الضيقه. هنا كنديروا الفحص الطبي الاولي، وكيبان لنا على ان السبب ها هو. بالنسبه للبالغين بحال اللي قلت لك، الفرق بين النساء والرجال من ناحيه ديال العدد، ولكن كنلقاو اما سمنه، اما مثلا اعوجاج غضروف انفي، اما انتفاخ لحميات، اما مثلا داك اللها فعلا يعني الحجم ديالو غير طبيعي، اما اللوزتين الحجم ديالهم كبير، اما لسان غليظ، اما واحد اضطراب في الضغط الدموي، واللي كيؤدي على ان الحاله النفسيه ديال المريض ما كتكونش كتساعده. فلهذا هذه الاسباب كلها كتؤدي الى الشاخر. وكما قلت لك يعني كيكون شاخر متوسط بسيط، ومن بعد كيولي الشاخر الصعيب اللي قد يؤدي لاحتباس التنفس. طيب هذا الشخير متوسط او شخير كبير، يعني الدرجه ديال الصوت ديال الشخير واش عندها علاقه في الاسباب اللي كتؤدي للشخير؟ طبعا يعني قدر ما اذا كان طبعا كل ما كانت من بعد الفحص الطبي الاولي ولا الفحوصات الموازيه اللي هو كنديروا له واحد لا بوليسومنوغرافي، كنسميوه تخطيط النوم، اللي كيعطينا واحد المجموعه ديال المعلومات، منها الضغط الدم، نسبه الاكسجين في الذات، كيعطينا النوبات ديال الاحتباس التنفسي المفاجئ. يقدر يكون هذا الاحتباس ما كانش، ولكن كيعطينا واحد التراسي، واحد المعلومات. كنعطيو لاباري المريض كيديها معاه يبات بها ولا يبات في المصحه، ولا غدا كنسيقوا هذوك المعلومات وكنحددوا يعني خطوره هذا الشاخر. واش الشاخر فعلا بسيط، لا يعني ما كيأديش لصعوبه التنفس وانقطاع التنفس والمضاعفات ديالها، يعني غوميديابل. وهذه الحده عندها علاقه بالفحص الطبي. اذا كان اللوزتين الحجم ديالهم ماشي بداك الحجم اللي هو خصو يكون، ولا اللسان ما كيكونش بداك الرجوع، ولا داك لا ريترومونديبيل يعني الدقن راجع للور بزاف، ولا مثلا صعوبه في التنفس في الانف، يعني انسداد اللحميات ولا اعوجاج الغضروف الانفي، ولا كاين الجلود. فلهذا دونك كل ما كانوا هاد الاسباب كتكون كبيره وانها كتاثر من ناحيه الحجم على ديك المرور ديك الهواء، الا كيكون الشاخر حيتو عندها علاقه بهذا الفحص هذا. يعني شاخر بسيط كنلقاو داك الشيء باقي ملحوق، يعني اما طبيا واما جراحيا. شاخر متوسط نفس الشيء، يعني نسبه الصوت كتكون اعلى وكيكون مزعج لا للزوج ولا للزوجه. ولكن اذا كان شاخر يعني حاد واللي كما قلت لك يقدر يوصل لاحتباس، وهذاك الاحتباس يقدر يكون اما مفاجئ معروف ولا غير معروف. يعني هو كاين بعض الناس كيقول لك انا فقت، جاتني بحال تخنقت وفقت عاود رجعت نعست، ولا تيفيقوا ولا تيفيقوا علاش الصوت ديال الشخير ديالو هو اللي تيوقفوا. هذا كنظن هذه النقطه هذه مهمه وخطيره دكتور، بان في حاله ما اذا فاق الانسان بالشخير ديالو، يعني كنظن كيكون عنده حاله كتكون درجه اعلى على ان وقع واحد انقطاع تنفس مفاجئ. وهنا الدماغ كيجاوب على ان كيطلب الاكسجين، والاكسجين ما بقاش كيدخل، وهنا كيولي كيقول لك انا فقت وبديت كنقلب على الهواء ولا كنقلب على الاكسجين، ما لقيتش راحتي، عاود رجعت نعست. حتى التوقف كيوقع توقف في القلب، في الدقه ديال القلب، وتنافس دقه القلب اذا فات واحد تماما. هو ربي عطانا بحال ان الارم، يعني مجرد احتباس مفاجئ كيوقع هذاك دقه القلب كيوقفوا، الاكسجين كيطلع وكيوقع فياق. هنا كيوقع فياق. وكاين يعني احتباس غير معروف، ان الزوجه كتقول لك راه فاق وعمل ديك هذا، وهو في الصباح كيقول لها تخلع، ولكن هو تيقول انا ما رديتش ما حسيتش. هنا كيبان الفرق، الحده ديال الشخير وحده احتباس التنفس. نعم. على اي نذكروا بان الشخير ماشي حاله عاديه طبيعيه، راه ما خصهاش تكون، ولو ان الانسان تقدم في العمر، ولو ان الانسان رجل او امراه ما خصوش الشخير. يعني هنا خصنا نعرفوا بان كاين مضاعفات خطيره اللي كتؤدي حتى التوقف ديال التنفس اثناء ولا الموت المفاجئ.
الموت المفاجئ لا قدر الله، او سكته قلبيه الى غير ذلك. فهنا باغيين العلاج. ما هو العلاج؟ واش كاين شي علاج دكتور؟ لان ماشي حل ان كل واحد يمشي ينعس في بيت بوحدو، هذا ماشي حل اكيد. لا كاين العلاج، وانا كنطمئن مستمعي الإذاعة أن فعلا كاين علاج، وكاين بعض العلاجات اللي هي كتكون نسبة النجاح فيها 100%. يعني ملي كنلقاو لوزتين كبار ولحميات كبار وعوجاج غضروف أنفي كنديروا جراحة، والإنسان ما كيبقاش كيولي مرتاح لا في التنفس ديالو، حتى المضاعفات على الصدر وعلى الضيقة وعلى الحساسية ما كتبقاش. مثلا من عند الأطفال أكثر، ملي كنلقاو سمنة كنقولوا له شوف راه واخا نديروا الدواء واخا نديروا هذه، غنديروا واحد التريتمون باراليل، انت حتطيح في الوزن باش داك الهاي حتى هو الحجم ديالو ينقص، وحنا نعاونوك في حاجه اخرى. يعني اذا كاين ادويه اللي مثلا حساسيه مفرطه، احتباس تنفس مفرط، كنعطيو علاجات طبيه بسيطه، ولا كندخلوا في ديزاباغاي مثلا ديال اللي كتحل فم دي بيب شوب ولا شي حاجه اللي كتعاونوا في التنفس، كاين اللي كيهزوهم مع الوقت. اذا هنا حاجه اللي خصنا غير الناس ديال الشخير يعرفوا التوجه الاولي، واش يمشي عند طبيب القلب، واش يمشي عند طبيب ديال الصدر، واش يمشي عند طبيب ديال الضيقه الشخير، دقه القلب، ما تعرفوش فين يتوجهوا تماما. انا من اذاعتكم كنقول شوف، خصو التوجه اما يمشي عند طبيب الانف والحنجره، طبيب القلب، ولا طبيب التنفس، يعني لو بنومولوج التنفسي. اذا وهنا كيوقع التفريق، ما هو جراحي، ما هو عنده علاقه مثلا بهذا الشيء اللي قلت لك ان الها طايح بزاف ولا وزتين كبار واللسان مشدود وكاين لحميات وعوجاج الغضروف الانفي، ها الحل الجراحي. علاش غنبقاو ندورو مثلا؟ صح. كاين الناس تيخافوا من الجراحه، تسمعوا الجراحه دكتور يحاولوا ما امكن يهربوا منها. كما قلت لك كنديروا فحص طبي، كنديروا تشخيص، كنديروا تخطيط ديال النوم، ومن بعد داك هاد الخلاصه هاد الحاجات. اما من دابا طبيب القلب مثلا غادي يكون عنده ضغط غير متوازي، عنده سمنه، عنده هادي كيضطر مثلا يعمل تخطيط ديال النوم، ومن بعد كيحيلو كيقول له شوف هذا الشيء كامل غنداويه، ولكن باقي خصك تشوف لوغيغيل. او نفس الشيء بالنسبه للوغيغيل، راه انت عندك اضطراب ديال الضغط وعندك سمنه مفرطه وعندك سكري غير متوازي، خصك تمشي بعدا تقاد هذا الشيء عند طبيب القلب وداك الشيء. نفس الشيء بالنسبه لطبيب التنفس. فلهذا اذا لقينا على ان اول حاجه خصنا نلقاو التشخيص، نقولوا علاش سبب الشخير، شنو السبب، سبب اكس ايكغيك ولا زد، وهذا السبب هذا الحل ديالو، السبب هذا الحل ديالو. كاين اللي كيتحل بالدواء، كاين اللي كيتحل بالجراحه، كاين اللي كيتحل بلاباري اللي كتعاون على التنفس في الليل. هادو كاين بزاف ديال الانواع باش ما نديروش هذا. ولكن اللي خصو يتعرف اولا هو ان عند من غنمشي وشنو غندير، واش كاين الحل، باش غنبدا وربما حتى الشخص المريض بهذا الشخير خصو يعرف بان كاين واحد البروتوكول اللي كيتبع، يعني خصو شويه ديال الصبر. تماما. ماشي من النهار الاول غيلقى العلاج. لا ماشي النهار الاول غيلقى العلاج. مثلا نعطيك انا مثال، كنقترح الجراحه بعض الاحيان اذا كانت سمنه زائده، كنقول له شوف نسبه النجاح نعطيك انا 50%، ولكن اذا عاونتي انت بنقصت الوزن غادي نربحوا 50% اخرى. يعني علاش كنقول ليه شنو هو الشخير؟ هو ارتخاء ديال داك اللحميه اللي ما وراء اللسان اللي هو لو فوال. هذاك انت كل ما عندك السمنه كل ما ضعفتي حتى داك اللحميه غتضعف، حتى داك الحجم داك ليسباس داك لو كلوار لي زندوغوزي غيتساع، ونقدروا ديك الساعه انت كتعاون النص وحنا بالجراحه كنزيدوا نعاونوا بالنص. اذا بحال عند الاطفال كيكون النتائج كما قلت لك كتكون الحمد لله واحد 90% ديال النجاح. لان علاش؟ لوزتين كبار لحميات، من بعد كيجيو الاباء كيقولوا لي دكتوره ما بقيتش كنسمع ولدي كيتنفس، بحال هو كنقرب ليه واش كيتنفس طبيعي ولا غير طبيعي. ديك الصوت اللي كان كيسمع. ونعطيك حاجه اخرى، كيجيبوا دي زونغوجيسترومون ديال النعاس د ولادهم، كتسمع الولد بحال شي منادم كبير. كيقول لي شوف قبل ما كنبداو في التساؤل هذا كيجبد لي التليفون كيقول لي شو ولدي كيفاش كيتنفس، كيعطيني مزيانه التقنيه كتعطيكم كتعاونكم دكتور. من بعد كنقول له اجي نوري، كندير له الفحص، كنشاركوا معايا في الفحص، كنقول له مثلا ها اللسان ديالو مقبوط، ها اللوزتين شحال الحجم ديالهم، ها مثلا عنده مشكل في الدقن، ها مشكل عنده في اللحميات.
وكنقول له هذا الحل هذا انت غتشوف النتيجه من بعد الجراحه واحد اسبوع اسبوعين كيجيو بواحد نظره اخرى. كيجي كيقول لي انا ما عرفتش ولدي واش ناعس ولا ما ناعسش، خصني نقرب ليه. قبل كان كيسمعوا من البيت الاخر، ودابا الولد ارتاح وناعس، نوم عميق. اذا ربما كيجي كيقول لي ولدي كيفيق مزيان المدرسه، ولا نشيط، الوزن ديالو تبدل، التعامل ديالو، مستوى الدراسه ديالو يتحسن. اكيد نفس الشيء بالنسبه للبالغين. يعني نفس الشيء، اسمح لي على المقاطعه، نفس الشيء، غير شنو تنجدوا حنا الوالدين دكتور كنديروا ما امكن مع وليداتنا وتنديوهم للطبيب وتنتبعوا كنقلبوا، ولكن ملي تجي في النفس ديال الشخص الكبير راجل او امراه كنتهاونوا. هنا بغيت كلمه وتعطي لي ان المضاعفات راها ماشي سهله بالنسبه، ماشي القضيه ان نصبر على الشخير حتى نبداو نسمعوه الجيران، لان في حاله كاين حاله ديال الشخير كبيره بزاف. انا بغيت تعطينا. شوف، انا بالنسبه للبالغين غير اما الزوج ولا الزوجه ولا المحيط يقول لك راه كاين شخير، دير اول فحص، ما تقلقش. اول حاجه راه ماشي اهانه، لان راه تحس بها لا ما تقلقش وما تخلعش وما تدخلش في ذاك، وما تمشيش تبقى تقلب في ذاك المسببات وذاك المعلومات اللي هي عامه اللي كتعطيك واحد في الانترنت وكتعطيك واحد الخلعه، لانك كتعطي ان سامبتوم كيعطيك واحد المجموعه ديال دياغنوستيك، واحد المجموعه ديال العلاجات اللي انت كتخلع من الاول. يعني كل حاله خاصه. حالة. انا كنصحك اول حاجه الطبيب الاقرب، كان اما العائله ولا المستوصف ولا طبيب عام، ومن بعد طبيب قلب ولا طبيب انف واذن وحنجره ولا طبيب ديال التنفس والرئتين. هذه المرحله الثانيه، ومن بعد يتم التشخيص، فحص طبي اولي في العياده. يمكن نوصلوا لفحوصات موازيه، مثلا سكانير، تخطيط ديال النوم، تخطيط القلب، واحد المجموعه ديال الفحوصات اللي كتعاوننا على التشخيص. ومن بعد كنديروا بحال واحد الشجره ديال العلاج، ها الفحص الطبي، ها الفحوصات المطلوبه، ها النتيجه باش خرجنا، وها شنو يمكن لنا نديروا. غنديروا علاج طبي، غنديروا علاج جراحي، نسبه النجاح في هذه كيفاش. هادشي يعني ماشي غير عندنا حنا هنا في المغرب ولا شي حاجه، ولكن هادشي متداول في العالم كامل، انطلاقا من واحد المجموعه ديال المقتضيات وديك ديال المحاضرات وديال التكوينات. وحنا هنا الحمد لله في المغرب عندنا واحد الجمعيه ديال الاطباء الشاخير مثلا، وكل ما زدنا في المعلومات كل ما كنزيدوا. مثلا تالي دونتيست هما كيكونوا كيدخلوا في هذا، كيديروا دي زورتيز، كيبروبوزيو حلول حتى هما، ولكن اللي اساسي الانسان ما يبقاش متهاون. نعم، ويعمل حلول ترقيعيه بحال ويخلي الامور تتفاقم. واللي اصعب هو ما خصناش نوصلوا لديك السكته التنفسيه المفاجئه، واللي تقدر تعطينا سكته قلبيه مفاجئه، سكون ابيل سندروم دابنيتسومي، واللي كيكون عنده مضاعفات لا قدر الله اللي هي صعيبه وصعيب باش نلحقوها. ولكن اذا كنا مشينا بكري، كل ما قلنا التشخيص الاولي كيعطينا نتائج احسن، وكتكون شتي العائله كتكون مرتاحه، من ناحيه العمل كيولي مرتاح، والنفسيه كتكون مرتاحه، ما كندخلوش في ديك الدوامه ديال الاكتئاب ولي زونتي ديبريسور والتوتر والستريس وهذه. فلهذا الرساله واضحه. شاخير انا ما غنسميه شي مرض مزمن، ولكن غنسميه واحد الحاله مرضيه محتاجه العلاج، محتاجه العلاج والعلاج مع الاخصائيين ومع الاطباء، ونتفاداو ما امكن. ما نخافوش، هذه هي النقطه الاولى، ما نتخلعوش، لان تقدر تكون حاله بسيطه والعلاج ديالها يكون بسيط فقط. ومن بحال اللي قلت ديك الحلول الترقيعيه بلاش منها، بانها وصفات طبيعيه، ها بعض الاجهزه اللي كتباع بطريقه عشوائيه فعلا. الخطوره ديال هذه الاجهزه اللي كتعمل في الفم. انا نعطيك الاخت، وكيضر كيحز فيا. علاش؟ كيجي المريض تيقول لك انا درت تخطيط ديال النوم وقالوا لي خصني ندير لاباري، كدير 3 المليون مثلا، كيمشي كيخسر الفلوس ديالو هذه، والنتيجه غير ماشي مرضيه. وملي كندير انا الفحص كنلقى مثلا كنقول له ها عندك عويجاج غضروف انفي، كان يمكن يتحل بعلاج. عندك لحميات كبار مثلا، كان يمكن تحل علاج. عندك لوزتين اللي الحجم ديالهم غير طبيعي، انت بحال غادي في واحد الطريق وديك الطريق محبوسه، انت مشيتي داك لاباراي ما غاديش تعاونك في واحد الحاجز، انت هذه عام وعامين وانت بلاباراي والمصاريف وهذه، ولكن الحل كان قريب غير. فلهذا مناشده للاطباء الاصدقاء ديالي،
يعني كل ما كان التوجه والتشخيص اولي والعلاج وتشخيص دقيق دقيق ومع اختصاصي وكل من ومسؤوليه مشتركه ومسؤوليه بين ويكون الاطباء. واحد ليتيك، يعني مم. ليتيك ديال الخدمه. مم. هذه اذا مشينا بهذا المنطق، المريض غيمشي مرتاح، ونسبه يعني والمجتمع غيمشي مرتاح، والمردوديه ديال العمل غتكون والعلاقات احسن، غتكون احسن الزوجيه خصوصا فعلا لان راه هذا فعلا المشكل هذا فعلا. كيوصل للاسف الطلاق طلاق دكتور، لان فعلا مشكله مزعجه مزعجه جدا فعلا ومقلقه، لان فعلا. كتوتر الشخص اللي مريض والشخص اللي معاه، لان اللي معاه ما تينعش، مهم. هو واخا النوم مهم. ما كيكونش نوم عميق، لا اكيد ما فعلا كيكونش لا عنده لا واحد الجوده لا. في النوم ملي كيكون تيشخر. لحظة كيجيو كيقولوا لي في الصباح ما تنفيق وحنا تنبدا النهار الوحدة، لأن علاش؟ التنفس غير طبيعي، نوم غير مريح، كنبداو نستعملوا عضلات اضافيه، كنوليو في النعاس في الصباح كيفيق مهلوك، ما عندوش مردوديه، يعني واحد المجموعه ديال المضاعفات، لا على العمل، لا على الاسره، لا على العائله، لا على الصحه، ولا واحد المجموعه أيوة. ديال. إذا أكيد هذا المشكل راه مشكل شائع، ولكن عنده حل عنده الحمد علاج لله، وعنده وعنده حل، علاج، فقط خصنا نشجعوا ونمشيو ونحاولوا للطبيب. أننا نقلبوا على العلاج. فكنتمناو الصحة والسلامة للجميع، والشكر موصول لكم دكتور مصباح عبد الحميد، اختصاصي في أمراض الأنف الأذن والحنجرة، على كل هذه المعلومات اليوم. إلى فرصة أخرى إن شاء الله إن شاء دكتور. الله. شكرا أخت عايدة، وشكرا لمستمعيك الكريم، ونتمنى الإفادة إن شاء الله. أكيد، شكرا جزيلا. شكرا. وبهذا نتمنى لكم دائما مستمعينا الصحة والسلامة، ونلقاكم غدا بإذن الله في نفس الموعد. إلى اللقاء.